سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ الامور هانيه بخير؟ تصبحوا تربحوا ان شاء الله. اليوم نهار جديد، ماما مريم جديده، فيديو جديد. اليوم كما كتشوفوا بلا ما نطولوا الهضره، اليوم الخدمه. واليوم غادي نعطيكم واحد العصير منعش، واحد العصير برد يا عطشان بهذا الحجر الصحي، واحد العصير اللي يمكن لينا نعطيوه للكبير والصغير، واحد العصير اللي ربما وليداتنا يقدروا ما تياكلوش الدلاح، ولكن كنقطعوه اليوم بحال هكا، ولكن كيلونونا كيوسخوا حوايجهم. ولكن اليوم نقترح عليكم واحد العصير اللي هو زوين ومهم للكبير والصغير، الناس اللي مرض، الناس اللي ما تيقدروش ياكلوا الدلاح قطع. اليوم غنعطيهم واحد العصير زوين بالحامض. عصير الحامض راه مهم للكلاوي، كيغسل الكلاوي، اللي فيه الكلاوي غادي ان شاء الله يعجبو الحال ويكون بحال ديتوكس للذات. مهم الناس اللي فيهم السكري، مهم بلا ما نطول عليكم الهضره غادي نقول لكم بان كنحتاجوا دلاحه كبيره ولا صغيره على حسب المستوى ديال اي واحد، على حسب الجيب. الحمد لله الدلاحه كنقطعوها على جوج، الا حبيتوا تقطعوها مرسوه تقطعوها، بغيتوا ديروا عصير انا غنوريكم كيفاش غنديروا العصير، وبسم الله على بركه الله ان شاء الله. البنات غادي ندوزو نقطعوا المرسوات تاع الدلاح. غادي تشوفوا معايا، هانتوما غتشوفوا معايا، غادي نقطعوه مرسوات. وحاجتي بهاد الكركاس ديال اللحمه غادي نرميه، غادي نقطع غير الوسط، غادي نحيد هاد الزريعه اللي كحله. البنات هاد الكحله، هاد الزريعه الكحله راه انا كنخبيها، راه كندير بها الزميطه، راه مهمه، راها غزاله، لا هي ولا زريعه ديال البطيخ ولا زريعه القرعه، راه مهمه. ما تلوحوهاش، غتشدوها وكتشمشوها. ملي كتبغيو ديروا الزميطه راه كطحنوها وكتخلطوها مع الزميطه، راها صحيه. غادي نبدا دابا كنقطع هكا. خليك ليا سالي ونطير معاك ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا سالي ونطير معاك ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا عشتني فرسنا، صفة القلب لحنا شوف حالي انا. عشيري هلا معايا في وقت الشتا عليا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايه فيا، ولو ضبطي خاف عليا وبلو مشتوق. وانا ملاك انا عشتني فرزانا، طيبة القلب ولحنانا شكون بحالي انا. البنات هو قطعته مرسوات، حيدته
من نص تاع الدلاحه. هاي الدلاحه خاويه. علاش خليتها خاويه؟ لان مازال غادي نعصر هاد الدلاح وغادي نزيد عليه الحامض وغادي نديرو في هاد النص ديال الدلاحه اللي خويت. يلا انا دابا غنطحنو وان شاء الله غادي تشوفوا العصير في التقديم ان شاء الله. خليك ليا غزالي ونطير معاك بليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا غزالي ونطير معاك بليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبالله انا عشتني في رزقنا، لفت القلوب والحنانة شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة عليا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تعب فيا، ولو ضبطي خاف عليا وبلو مشتوق. وانا ملك انا عشتني في رزقنا، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. خليك ليا غزالي ونطير معاك بليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا غزالي ونطير معاك بليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبالله انا عشتني في رزقنا، طيبة القلوب والحنانة شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة عليا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تعب فيا، ولو ضبطي خاف عليا وبلو مشتوق. وانا ملك انا عشتني في رزقنا، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا.
خليك ليا مثالي ونطير معاك بليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا مثالي ونطير معاك بليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا عشتني فرزنا، لفت القلب والحنانة شوف حالي انا. وانا وملاك انا عشتني فرزنا، لفت القلب والحنانة شوف حالي انا. عشيري هلا معايا في وقت الشدة هدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايه فيا، ولو ضبطي خاف عليا وبلو مشتوق. وانا ملاك انا عشتني فرزنا، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. وانا ملاك انا عشتني فرزنا، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. حباباتي اللي عجبوا الفيديو دير البارطاج. مع السلامة.